من دعاوي الخير لمن الجزائر. نبداو في العمل مباشرة. الحدث هذا اليومين، البارح وقيل، الامن تاع الجزائر، ابناء الجزائر، تحية لجماعتنا تاع الامن، ال DGSN، la police، وجماعه الدرك الوطني والجيش وقاعدين. تحية من عند النووي في النهار تي في الى اسلاك الامن اللي راهم مرابطين على امن البلاد. على بالكم اللي جاتنا سوسة هذا النهارات يسموها الاحمدية. الاحمدية هذه نسبه الى الميرزا احمد القادياني المهبول. هذا الميرزا في البنجاب بجهة الباكستان قال لهم انا نبي وانا رسول وتبعوني ونعطيكم ومنا ياه، وقعدوا الناس يتبعوا فيه المهابيل. اما كاين ناس راهي تخلط وتجلط هنا في الجزائر. ظهر لنا واحد قال لك الطائفة الاحمديه، والبارح قاموا بها الصحاح. تحية من عند النووي نهار تي في الى الامن ولاية الشلف البياري وقاع الامن تاع الوطن. المهم نشوفوا يا جماعة هذا الاحمديه، هذا الميرزا المهبول هذا وجماعته كيفاه دايرين. اطلق لي الميرزا المهبول تاع احمد القادياني. وقد خصني الله تعالى بآيات من عنده. الله اكبر. وبارك في قولي ونطقي. الله اكبر. وجعل البركة في دعائي. الله اكبر. وأنزل الأنوار على أنفاسي. هي المهبول. وعلى داري وجدران. رضوان قال لي راك تشبه له القادياني هذا. وهو معي حيثما كنت. وأرسلني. أنا ثاني ندير، احبس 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 يا جماعة، وقيل أنا ثاني ندير المذهب النووي يولوا يتبعوني المهابيل. يا جماعة احبس قبل ما تكمل. ربنا وحده لا شريك له، لا إله إلا الله، نبينا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، خاتم الأنبياء والمرسلين. هذا الهبال هذا القاديانية والخيرية والزهرية وفطوا منا وتطرطق لنا واحد منا، بركونا من الطائفية هذه. الله وحده لا شريك له، محمد وحده نبي خاتم الأنبياء، القرآن واحد، بركونا من ال politique. وشعبنا متربي على الدين، متربي على دين واحد، مذهبنا هو المالكية. سبحان الله العظيم، دورة يطرطق لنا واحد مهبولة. احنا تاع شيعة، احنا تاع احمدية، احنا تاع هذا راه مهبول هذا. اسمعوا لي واش راه يقول، قال لك تبعوني نعطيكم من البركات، كعدت البركات هو اعطيها لعمرك يا القادياني المهبول. اطلق المهبول هذا واش يقول. فوالله إن هذا الأمر صحيح حق. صحيح، جبت أمك. ومن يقصدني بقلب سليم ونية صحيحة ويأتني مستفيضا مستغيثا فبابتهالي. يأتيني مستفيضا، احبس احبس، ويأتيني مستفيضا علاه انت ربي واحد يا انت راك على حسب ال figure تاعك راك كلب، انت الكلب بوبي تاعي خير منك. الأحمدية القاديانية من وين جاتنا؟ من الباكستان، هذوك اللي فيهم اللحية الموسخة هذه كل اللي عايشين يتمرقوا في الويدان. يا جماعة لا إله إلا الله محمد رسول الله، هذا مكان. أطلق علي المهابيل هذو. تحية لأفراد الأمن الوطني، الجيش والدرك والمخابرات، ولاد بلادي لهم قايبين على أمن البلاد، وأي سرطان يدخل الجزائر يقضوا عليه. تحية من عدن نوي نهار تيفي. ونغتنم الفرصة، النهار راهي دعات الشيخ وسيم يوسف، شيخ الجليل وسيم يوسف راه جاينا إن شاء الله 10 في مارس بدعوة من عند قناة النهار، واستناونا إن شاء الله في قناة النهار 10 مارس راه جاينا الشيخ وسيم يوسف. هيا قال لي رضوان تهبط. وش نهبط؟ نهبط هذا المهبولة. ياه انا نهبط المهبولة. يانا الهبطة ذي نهبط كاش وزير لينا، كاش مسؤول نهبطه وغدوة نطلعه. ساعات المهابيل انا ما نطلعهم ما نهبطهم. تحية للبياري تاع الشلف والامن الوطني طالعين، هيا وجد روحك، زيد لهم واحدة. ومين تلقاه مهبول كيما هذا ليه سنزلوه وانا نخلص. اطلق عليا.